سيد قال لك اليوم اشتريت سيارة جديدة باحه، شلونها؟ جنبزتها. وباوع، اي واحد يريد يتزوج بس قل لي وزفه وببلاش همينه. بعد شو تريد؟ لا لا، الا تاخذ فلوس. العباس عليك، الا اعطيك فلوس يلا تزفه. علاوي، السيارة زربه هاي، شو تزف منه علاوي؟ هاي تبين ما تزفهم وتوصلهم للفندق، جايهم ولد بالسيارة ومسجلين بالمدرسه. حبي حبي، بس هاي ما تزف بيها عرسان، هاي نشيل بيها توابيت جثث. وباوع حبي، خليها سبيل بباب الجامع، اذا يريد يشيل بيها تابوت توصله ببلاش، حتى الله يشفع لك بيوم القيامه. من الله لا يشفع لك ان شاء الله على هالسياره الخايسه. وباوع حبي، هاي انت المفروض ما تحط بوكيه مال ورد، تحط بداله جفن ومي بخور وزعتر زعفران، لان هذا اللي صعد وياك بوجهك تدفنه، شفنه ودفنه حتى بدون ما تغسله. علاوي تعبتني علاوي، رحمه للاسلام عوفني. لك سيد، هاي سيارة سريعة ترى. ايه حبه، كل السريعه، يعني ما تطول بوجهك تلقى نفسك بالمقبره، full سرعه.